بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم إنا نسألك حسن الخاتم. حبايب قلبي، ما تنسوش الاشتراك وتفعلوا زرار الجرس وتعملوا تعليق، تكتبوا لي تعليق حلو، وما تنسوش الاشتراك يا حبايب قلبي. النهارده هنعمل بسكوت الشاي بأسهل الطرق. المكونات عندنا: المقادير 3 كوبايات سمنة، و5 كوبايات سكر بودرة، و4 بيضات، ومعلقة كبيرة فانيليا، و4 معالق لبن بودرة، ومعلقة ونص ملح، و11 معلقة نشا أو كوباية كبيرة من بتاع العصير نشا، وكيس بيكنج باودر. هنبدأ معاكم الأول. هنحط المقادير الأول: 3 كوبايات سمنة، بس أنا يا هحط سمنة وزيت. أنا عارفة المقادير بالنظر كده يا حبايب، عاير انت. عايزة تحط سمنة تبقى أحسن، بس أنا ما بنحبش الحاجة تقيلة أوي. وبعد كده هنحط عليهم نحط عليهم 5 كوبايات سكر بودرة، ونقلبهم حلو يا حبايب. نقلب كويس يا حبايبي لما السكر يتجانس مع السمنة والزيت. بعد كده يا حبايبي هنحط بيضة ببيضة، ونقلب يا حبايبي. لو عندك المضرب اللي هو بالكهرباء يبقى احسن، بس انا عشان ما عنديش يا حبايبي. هنكسر بيضة تانية، ومع البيضة التانية بنضيف الكيس الفانيليا. لو فانيليا سايلة تبقى احسن بقى. نقلب كويس يا حبايب قلبي. بعد كده نضيف البطانية التانية، ونقلب كويس. بعد كده يا حبايبي هنضيف كيس لبن بودرة، ورشة ملح يا حبايبي. ونضيف كوباية النشا، وكيس بيكنج باودر،
كده يا حبايبي معانا 10 كوبايات دقيق من اللي هي الكوبايه بتاع العصير الوسط. هنضيف 7 كوبايات، وطبعا ما العجينه ما تلزقش في ايدينا. كده ضفنا ال7 كبابة يا حبايبي، ولازم كل حاجة تكون منخولة. ونقلب بقى. انا هشتغل بايدي يا حبايبي، اللي عايز يشتغل بالمعلقة او لو عندك مضرب كهربائي يبقى احسن. ما تعجنوش يا حبايبي، انتوا بتقلبوا كده ما بتعجنش. كده لسه بيلزق يا حبايبي، هنضيف دقيق تاني. هنضيف نص كوبايه بنص كوبايه. هنضيف كمان نص يا حبايبي. كده ضفنا 8 كبابة يا حبايبي. كده خلصناه يا حبايبي. كده اهو ما عادش بيلزق في الايد، تعرف اللي هو ناجح اهو، ما بيطلعش في ايدك عجين. دي مرع العجن اهو. كده تبقى العجينه ناجحه معاك وما بتتعجنش يا حبايبي، زي الكيكه كده. اما اجي اطلع اعمله بقى ارجع معاكم تاني. ورجعنا معاكم تاني يا حبايبي، بس ما لقيتش المكنه بتاع البسكوت، لان زي ما قلت لكم لسه ناقله وما لقيتها. هنعمل بأبسط الطرق عندنا، بنلف العجينة على ايدنا وبنعملها كده بايدنا وبشوكة، وبتقوم عاملاها بتبقى زي البسكوتة اللي طالعة من المكنة بالظبط. وبتقلب الكيس يا حبيبي كده اهو، بتحطها على الصينية بس بأبسط الطرق. اهي التانية معاكم اهو. وعلى كيس يا حبايبي عشان ما تلزقش، وبالشوكة اهي يا حبايبي. هعملهم معاكم كده وارجع، اما اجي اولع الفرن ارجع معاكم تاني. ورجعت معاكم تاني يا حبايبي. معلش نسيت اصور لكم، دخلت اول صينيه اهي وهطلعها يا حبايبي. معلش نسيت اصور لكم اهي يا حبايبي. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.